السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. بعيدا بقى عن جو الجدل اللي بيحصل كل سنه بسبب برنامج رامز، وانه بيعدي كل الخطوط الحمراء، وانه كل مره بيتجاوز وكل مره يعني الناس بتقول نفس الكلام. الا ان رامز جلال هو فنان ناجح بنسبه 100%، والدليل على الكلام ده هي مشاهداته على اليوتيوب، وان هو دايما بيطلع ترند، وان الوطن العربي كله بيتكلم عن رامز جلال. ومن ناحية تانية لو انت بتتابع برنامج رامز فانت عارف هو بيتعب قد ايه، وكل سنة بيتفنن ان هو يجيب مقلب جديد بشكل جديد بصورة جديدة، غير الافيهات اللي بيقولها على الضيف بتاعته اللي ساعات بتوصل للتجريح والسب او الاستخفاف بالضيف، وبيكون الشيء ده عادي بالنسبة للضيف اللي هو جايبه نتيجة المقابل المادي اللي هم بياخدوهم عشان يعرض الحلقة بتاعتهم. لكن برنامج رامز السنة دي عدى كل الحدود الحمراء، او بمعنى اصح عدى كل الخطوط الحمراء، واختيار اسم رامز مجنون رسمي كان اختيار موفق للبرنامج. ومع اول 3 حلقات اتعرضوا اللي كان من ضمنهم حلقة ياسمين صبري وحلقة أمينة خليل اللي قلبوا الموازين وقلبوا الدنيا رأسا على عقب، ودي كانت بداية او شرارة النار اللي بدأت ضد رامز جلال، خصوصا بعد نهاية حلقة أمينة خليل، وإن بدأ يظهر بعض الدعاوي ضده من الأطباء النفسيين في مستشفى العباسية، وبدأوا إن هم يطالبوا فورا بوقف البرنامج، وبدأوا إن هم يطالبوا النائب العام بوقف البرنامج رسميا ونهائيا. وكان ملخص البيان إن البرنامج ده بيسيء للمجتمع المصري، غير كده بيأثر على الصحة النفسية بشكل كبير، وبيأثر على صحة الأطفال اللي هم بيكتسبوا لسه السلوك. يعني حضرتك تخيل كده طفل صغير شايف يعني الفنان رامز جلال وهو مقعد ضيف قدامه على كرسي وبدأ ان هو يكهربه والكلام ده كله. يعني مفيش طفل هيقلدك، مفيش طفل هيعمل زيك. يعني انا يعني شغالة على مواقع التواصل الاجتماعي بتفرج كده على الفيسبوك، لقيت طفل حالق زيه وسابق شعره لون شعره ويقول انا هعمل زي رامز جلال. طيب الأطفال أخدينك يعني مثال وقدوة ليهم، ليه بتعمل كده؟ ليه هتأثر على نفسيتهم؟ ليه تخلي عندهم ميول للعنف والعدوانية ضد الناس؟ ليه؟ ده غير ان الاطباء النفسيين قالوا ان اسم البرنامج اصلا بيسيء للمرض النفسي، بيزود وصمة المرض النفسي ذات نفسه. ده غير ان البرنامج هيأثر على الاطفال زي ما انا قلت، وانه يعني غلط الاطفال يشوفوه. يا ريت يا جماعة محدش يوري البرنامج ده لاولاده، بيأثر جامد جدا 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 على الأطفال. يا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتضغطوا لايك كتير للفيديو.